السلام عليكم ورحمة الله. أنا لوسندا، أهلا بيكم في مطبخي. النهاردة هنعمل مع بعض كيكة الشوكولاتة بالنوتيلا، وهنعملها في المج في دقيقة واحدة بس قبل ما نتكلم عن مقاديرها وطريقة تحضيرها ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكم كل جديد. في البداية في المج هنضيف حوالي 4 معالق كبار من الدقيق الأبيض المنخول، وعليهم هنضيف معلقة كبيرة من السكر ومعلقة كبيرة من الكاكاو الغير محلى، ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر، وهنقلب كل المكونات الجافة مع بعضها. بعد كده هنضيف عليهم معلقة كبيرة من الزيت النباتي ومعلقتين كبار من الحليب السائل، وهنقلب كل المكونات مع بعضها. طبعا لو الفيديو عجبكم ما تنسوش لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وشير للفيديو. بعد كده هنضيف معلقة صغيرة من النوتيلا ونحاول ان احنا نغطيها بخليط الكيك. بعد كده هندخلها الميكرويف دقيقة واحدة وهتبقى جاهزة معانا. هي سريعة جدا وطعمها تحفة. وبعد كده هنزينها بالسكر البودر. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش لايك وشير للفيديو وهستنى تعليقاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.